ايه مالك في ايه؟ كان في حد في الاوضه دي دلوقتي؟ كان في راجل قاعد على طرف السرير لابس اسود في اسود حالا دلوقتي. اهدى يا مروان، ما حصلش اللي بتقوله، مفيش حد هنا. انت كنت بتحلم. كان بياخد روحي، او كانه كان عايز ياخد روحي. مروان، شوف في ايه غلط انت عامله ومخوفك قوي كده. اللي انت فيه ده معناه ان ضميرك مش مستريح، او قلقان من رد فعل حد على حاجه عملتها فيه. قصدك مين؟ مش قصدي حد بعينه، بس اكيد انت من جواك عارف الكلام ده ممكن يليق على مين. بصراحه بقى انا مش مرتاحه ومش مطمنه وبس.